انا مع غادي يسمع المركب فابور غادي ماشي جا قال لكم خونا. ما قالناش. ايوا علاش انتم كتدخلوا؟ ايوا صافي. شكون اللي قال لكم؟ الله يجازيك بخير. الله يرضى عليكم. دابا اللي غديروا طيبوا الخبز زايد والماكله العدس والحمص والخيرات وعطوا للناس ديالكم. وعايشين دار ديالو، الله يرضى عليكم. فرقوا يجوا قالوا مع 30. لا حول ولا قوة الا بالله. الان اللي يتقطع الماء، يتقطع الضوء، المواصلات عاد المدينه. ها انت بقيتي شنو غادي دير؟ وعاد اللي ما جي الله اعلم. كنطلب الساكنه، كلام مسؤول، الكل يغادر القصر الكبير، الكل يغادر القصر الكبير. السيارات موجودين كما تلاحظون. كنطلب السكان حي السلام، الا بغاو الكيران يطلعوا تما نطلعوهم من تم، وديال المعسكر القديم، المحله، السلالين، كل شخص يخرج. الروافه العليا، الروافه السفلى، بقوش، من حدو المزروبه. كنا كنقولوا الاخوان على ان اللطف الله سبحانه وتعالى غادي يوقف الساعه، هادشي باقي زايد، المصير مجهول، وعاد غيتقطع الماء والضوء، المدينة عاد ولي مطوقه. اش بغا دير يا اخا، يا اخي، يا اختاه، ايها الاخوة والاخوات الساكنة الاعزاء؟ هذا امر الله سبحانه وتعالى فوق الطاقة البشر. وبالمناسبة كنشكر الناس، الرجال اللي مواكبين وكيمشوا معنا خطوة بخطوه، وكل مرة كاين مستجدات مع هذا الامر. ما بقاش مع المزاح. الاخوان والاخوات، اللي عنده شي مكان يمشي ليه دابا. حتى المراكز ديال الايواء غادي تخووا، ما يبقاوش، كلشي غادي يخوى، لان هادشي فوق القدرات الجميع. باش نزيد نعاودها، اخوان اخوات، مدينة قصر الكبير خصها تصبح خاويه، ما يبقى ماء، ما يبقى ضوء، فوق الطاقة الجميع. الله يرحم والدين، خرجوا، واللي شاف شي حد ما بغاش يخرج يبلغ السلطات. الهدف ديال سيدنا الله ينصرو هو الارواح، ما يموتش شي واحد. بغينا القضية ديال الوفايات ما تكونش شي حاجة قبيحه، ما تكونش. كنطلب منكم، وكل شيء كيتعوض، كل شيء يعوض الله سبحانه وتعالى، الا الارواح ما كتعوضش. اللي مات ما عندك باش تخلفوا. اخوان، ما بقى حتى حاجة هنا. موظف، كل شيء، موظفين كل شيء خرج، كل شيء هرب. ما بقى اللي عايش من الضوء، ما بقى اللي عايش من الماء، ما بقى موظفين ديال السبيطار مشاو بحالهم، ما بقى حد. كنطلب منكم اليوم خاص يتم الخروج قبل ما تشد ونطوقوا بالماء، واخا بغى يخرج ما كاينش اللي يخرجك. اخواني، حي السلام كامل، حي السلام كامل، انا كنقول لاخواني خرجوا بحالهم صافي. لان علاش؟ لان باش نبقى بلا ما بلا ضوء وما عرفش شنو ماجي، اللهم الانسان يخرج بحاله، وشكرا.